الكويت فعلا، يعني شوفوا هذه الدولة الصغيرة وعدد نسماتها صغيرة، فعلا فعلا احترمت أميرها ووزير داخليتها، قال القانون وعلم الدولة الوحيد اللي يرفع بيها. يعني هذه أحلى خطوة قام بيها وزير داخلية الكويت، وألف شكر له، وأنا ما أشكر أحد بس ألف شكر له. يا ريت الدول العربية بالتحديد الخليجية تعرف بأنه هذول الخلايا النائمة اللي في بلدانهم، أقسم بالله التقية شغالة، أقسم بالله التقية شغالة. هذول عمرهم ما يوفون للوطن اللي كبرهم ورباهم وعلمهم وصرف عليهم وأعطاهم من كل خيراته. أمهم إيران مستحيل ينسوها، أمهم إيران. عندي تحذير إلى الكويت، تحذير أقسم بالله، وحتى لو هسه تجيبوا لي قرآن أحلف به راح أقول لك هذه المعلومة صحيحة. على موقفكم هذا الشجاع والبطل أريد تأخذون الحيطة والحذر، وبما أنكم أول دولة عربية وخليجية قمتم بهذا العمل اللي اعتبره بطولي بإلغاء هذه اللي يسموها شعائر ما أعرف شنو، أو قالوا لهم تطيعوا وسكتوا نشب وسدوا بوابكم ولا تلوصون وسماعات وهارجين الدنيا. أكو عملية من صارت هذه منع وزارة الداخلية ما يسمى بالشغلات الدرنفيسية الحسينية مالتهم، صار اتصال بين ما يسمى بشيعة الكويت والأغنياء من عندهم وأعضاء كانوا في مجلس الأمة اللي لغاه الأمير، بأعضاء خلايا نائمة عندهم في البصرة، وأكو أسلحة وأعتدة تم تجميعها من الجحش المحشي، وفصائل اللي المعارضة أو اسم الحكومة اللا عراقية تقول احنا منا شغلة، دولة مو من الجحش المحشي، هذول يعني ميليشيات على قولة السيد مقردة، الميليشيات وقحة ناويين يدخلون للكويت ويخربون. أقسم بالله سيارات تفجير، أسلحة راح تدخل، مفخخات، كله على مود هذا. وثاني أكو شغلة ثانية، أهل الفلوس واللي يسيطرون على الإعلام بالتحديد في الكويت بدأوا اتصالاتهم بالبريطانيين، وانتم تعرفون العلاقة الدرنفيسية بين بريطانيا ودولة اللطامة، وحتى وصلت إلى محطة BBC تلتقي بثالث ممول ومالك لثالث أكبر حسينية وحسينية العاشور في الكويت، وبدأ الإعلام الغربي والبريطاني بالتحديد للترويج لهؤلاء الزبالات. وأنتم لو تشوفون هسه بريطانيا، هذه بريطانيا المظلومة الموالية، والدعم مالتها لهذول الحشرات وتوفير كل ما يشوه سمعة الإسلام.